فالشيطان هو العدو، هو العدو للإنسان، تكفل بهذا. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين، حلف بعزة الله ليغوين بني آدم، فهو جاد في هذا. والله أمهله لأجل حكمة إلهية، أمهله لأجل أن يمتحن العباد به. هل أنت من أولياء الله أو من أولياء الشيطان؟ لو كان الشيطان ما هو موجود صاروا الناس كلهم سواء، ولم يتميز الصالح منه الطالح. فوجود الشيطان فيه حكمة، فيه مصالح، أنه يميز الله به بين أهل طاعته وأهل معصيته، بين أهل محبته وبين أهل محبة الشيطان.